في رجل دخل عليه ضيف خايف، قال له أنا داخل على الله ثم عليك. قال له دخلت ووصلت وأنت ضيفي وفي محلي. قال له حتى لو كنت قاتل. قال له حتى لو كنت قاتل. راعي البيت استوعب أن هذا الضيف غريب وأنه قاتل حد من المنطقة، يعني أكيد أن حد يعرفها ويقرب له. قال له قتلت من؟ قال له قتلت فلان بن فلان. طلع أبوه. شوي دخلوا أخوانه أخوان راعي البيت يبون يأخذون حقهم من غريمهم. قال لهم والله ما حد يلمسه، الرجال ضيفي في محلي. قال قاتلوا أبونا. قال حتى لو قاتلوا أبونا هذا ضيفنا، وهذه سلوم عرب وما بنخطي عليه. اسمع لك 3 أيام أمان، بعد 3 أيام والله لو توصل أقصى الأرض لا حصلك واخذ حقي منك. وفعلا بعد 3 أيام دوروا وحصله وخذ ثار أبوه. العبرة من هذه القصة أنه الضيف له واجب وله تقدير حتى لو أنه أخطأ عليك. وهي الذباب الإلكتروني اللي يحاولون يضايقون أو يرسلون أو أنهم يفتنون بيننا وبين الشعب السعودي مزارق طيب. أمس أنا في دبي وما شاء الله عليهم ما زارين دبي أقرب يا مرحبا، ونحن كذلك ربعنا اللي هناك أنا متأكد أنهم يحصلون نفس المعاملة. وبحكم معرفتي في إخواننا السعوديين لي أخويا لي أصدقاء إعلاميين ومن عامية الناس بيني وبينهم طيب وبيني وبينهم مزارق طيب. والله نيت يرفعوا التليفون ويعزمون ويكرمون، وهم كذلك اليوم ذرعناهم الكرامة. هذه عادات ومجتمع تربينا عليه، فلا تتبعون الذباب الإلكتروني. الذباب الإلكتروني يحاول أنه يأجج من الموضوع هذا، أو أنه فئة قليلة غشيمة من إخواننا السعوديين. أكيد في كل مجتمع بتحصل ناس سيئين أنهم يحاولون يأججون الوضع اللي صاير الحين. فما أقول إلا عسى الله يصلح الحال، عسى الله يحفظنا ويحفظ حكومتنا وشعبنا ويحفظ دول مجلس التعاون الخليجي كلهم.